دراسة جديدة مشاهدينا وعادل بتقول إنه انقطاع النفس النومي غير المنضبط الذي يؤدي لتوقف النفس والاستيقاظ المتكرر ربما يضر بصحة الدماغ مستقبلا. يعني اللي بيفيق بالليل وهو مش قادر يتنفس لازم يخاف على دماغه عن جد. انصحكم بشدة باستخدام السنور بخاخ يوميا قبل النوم. ميزة البخاخ ده ان هو بيعمل على تليين وتشحيم الاغشية المغطية للانف، وكمان بيشد عضلات الحلق فبيمنع الشخير نهائيا. اطلبه الآن وودع الشخير أثناء النوم. التوصيل مجاني والدفع عند الاستلام.